يعني علاوي لا متى انا اظل احكي وياك ونصحك وما ادري كافي علاوي. يعني كل يوم شافت لك شخص ويا واحد وجاي يشتكي له عليك، يعني انت كل ما تكبر المزينات يكبرن وياك. ان شاء الله يعني إن شوية شاء الله حسن أحسن. أسلوبك يعني. ان شاء الله احسن اسلوبك. انت كل ما حاجيك تقول لي ان شاء الله وترجع نفس الشيء. كل ما علاوي أقول يعني لك شو اسوي يعني؟ ما تقول لي انت قاعد حتى الصغيرات قاعد انا مو علي. جاي احكي وياك يعني اذمك، اريدك تتحسن. هاي مو يعني نصيحة علاوي، مو نصيحة هذه، هاي دا تاذيني انت هيك. يعني ضجت من كلامي؟ ضجت؟ لا علاوي ما ضجت، انت الصح وانا الغلط، ما خصك. انا صح صاحبي، صح احبه واحترمه، بس مو معناه اقعد بالنادي يحكي عليه، اقعد بالحديقه لازم يحكي عليه. ايش بيك منو؟ يا اخي علي رفيعي علاوي يعني قدامي يحكي وراي شو يسوي يعني؟ علي أيت صديقي صديقي أخي ورفيقي رفيقي ونمضي سويا معا في الطريق معا في الطريق. شعور نبيل وطبع أصيل. سيف البارحة جيتك بالليل شباب؟ يا ما طفل منو؟ علي نوري هاي سوف والله علي علي نوري. نوري تعبان على السلافات كاسر المنابر. تحكي عليه، علي علي شنو تحكي عليه؟ تحكي عليه. يعني تتجاوز عليه. انت 24 ساعة تدافع عنه، هو غلط بغلط، اساسا غلط هو. صعب طبعا. علاوي صاحب لك واحد زين مو طفل. والله تخربان وياك، لا تحكي هو عليه. شنو تخرب هو؟ لا تحكي عليه، ما اسمعك ما تحكي عليه. هذا علاوي شنو ما يسوى هذا صاحبك. يا اخي مو صديق هذا، هو شنو دلوقتي؟ تعال تعال تعال. رأيت صديقي صديقي أخي ورفيقي رفيقي ونمضي سويا معا في الطريق معا في الطريق.